التقييم. غادي نحاول ندير واحد بتيت ريفيزيون على لا لوسون ديال لي دو باراليل اي ان سيكونس، لان لاحظت بلي بزاف اللي كانوا ما فاهمينش الدرس. هنا شوفوا، عندنا دو باراليل، ها هي دو دروات باراليل، وعندها ان سيكونس. هادو هما لي زيبوتيز ديال الدرس. كيكون عندنا مثلا دي ان باراليل دي دو، والدلتا مثلا لا سيكونس. نعاود نشرح. هنا هاد لا دروات دي ان مع دلتا يفورم 4 اونغل. هاد لونغل هذا انا ملي كنت نسميه لكم ا و ا 2 ا 3، شفت شي وحدين ملي كتعطيه لونغل ما فيهش الارقام، فيه السماوات، كيتلف. انا غادي نقول لكم مثلا، غندير السميه هنا، مثلا هنا ندير ا، هنا بي، هنا سي، هنا دي، هنا او. ندير السما هكا باش يبان لكم نتوما. مثلا هنا اف مثلا. اذا شوفوا معايا مزيان، انا ملي كنت نهضر على هاد لونغل هذا مع هاد لونغل هذا، الا كتلاحظوا راهم جايين لداخل. هما دو زونغل جايين لداخل بين لا دروات دي ان دي دو، وجاي واحد من هنا وواحد من هنا، دو باري دوتر لا دروات دلتا. هادو هما كنسميوهم دو زونغل الترن انترن. دونك الا بغيت نقرا هاد لونغل هذا، لو سومي ديالو هو ا، غادي نقراه بي ا سي. هانت غادي نكتب بي ا سي. هو هاد لونغل هذا بي ا سي. دايما ا لو سومي ديال لونغل هو الوسطاني، بي الاولى على لو كوتي الاول ديال لونغل، و سي على لو كوتي الزوج. هانت بي ا سي مع من؟ مع ا سي دي. اي ا سي دي. ها هو السي هو الراس ديال الزاويه، هي اللي في الوسط. ا على هذا لونغ، على هذا لو كوتي، او على هذا لو كوتي. ماشي ا سي دي، ا سي او. عفوا، هنا ا سي او، هذا ا سي او. دونك هاد دو زونغل هادو هما اللي كنقول لهم دو زونغل الترن انترن. هانت جايين لداخل بين لي دو دروات دي او دي دو، واحد جاي من هنا الاخر جاي من هنا. دونك انا مين نعطيكم دابا شي وحدين ملي كتعطيه لا كيسيون، دابا مين نقول لك مثلا، انا نعطيك مثلا هنا 45 دوغري مثلا، هذه انا عطيتك، وقلت لك مثلا كالكولي هاد لونغل هذا. اول حاجه خصك تحط لي دو باراليل ولا سيكونت، هي الاولى هذه. لان شنو هي لا لوسون؟ لي دروات لي زونغل فورمي بار دو باراليل اي سيكونت. دونك انت الا بغيت تهضر على لي زونغل هنايا، خص اول حاجه تحط لي دروات باراليل. شنو هما لي دروات؟ غتقول اوننا، ها الجوكي غادي يكون مثلا بغيت تخرج انت هذه، غادي تقول اوننا ال دي ان باراليل ا دي دو، ها هي، اي دلتا ان سيكونت، هكا. دونك انت عاد كتقلب على هاد لونغل اللي هو شكون؟ اللي هو ا سي او. دونك ا سي او تيغال، انت ملي كنقول لك كالكولي مثلا ا سي او، كتقول انت تقلب شكون هو لونغل اللي قدو. غادي تلقى شكون هو لونغل اللي قدو، اما يكون كوريسبوندون هذا على برا، ولا هادو التير انترن. دونك ها هو خصك تقلب على واحد لونغل اللي معروف، اللي عطاوه لنا. حنا عطاونا 45، دونك يتيغال كوا؟ يتيغال ا بي، شو بي ا سي. ها هي. دونك ملي كتقول لي هادو باراليل، ها لا سيكو، هادو ضروري يتحطوا في لي زيبوتيز ضروري. كون تفوت تقول لي ا سي او يتيغال بي ا سي وتسكت، نقول لك علاش مين جبتها. بصح ملي تقول لي هادو دو باراليل وهادي سيكونت، دونك هادي يساوي هادي، غادي نقول لك ديك الساعه علاش. ليغاليتي شي نقول لك علاش. غتقول لي كار ils sont deux angles deux angles alternes internes. دابا غادي نقول صحيح، راك فاهم. اور اون سي كو، حنا نعرفو اون سي كو بي ا سي عطاوها لنا ايكال 45 دوغري، الور ا سي او ايكال 45 دوغري. هذا هو الجواب. انت جاوبت، انت قلبت على ا سي او. اللي نفرض انه ما عطاوكش هذه، قال لك قلب على هذا لونغل هذا. ها انت قال كالكولي اف سي دي، هاي كالكولي اف سي دي. دونك انت ما تكتبش الكالكول ديال اف سي دي مادام بغيت تستعمل الدرس ديال لي دو لي باراليل و سيكونت، حتى تحط لي باراليل. غتقول لي اون دي ان باراليل دي دو دلتا اي ان سيكونت. دونك كتكتب هذيك اللي طلبت لك اف سي دي هذه.
اف سي ديالك هو يتيكال هاد لونغل اللي 45 اللي هو بي ا سي. غتكتب على ومين يقول لك علاش انت غادي في عقلك تقول دونك هذا يقال هذا، مين يقول لك علاش تقول له كار ils sont deux angles correspondants. اور هذا 45 انا راه 45 هذا دونك هذه ليبوتيز في هذا الدرس ضروري فوقاش ما ديرش لي دروات باراليل ولا سيكوند وكذا. الا كنت غادي تقلب غير على لي دروات اوبوزي بار لو سومي ولا ماشي دروات دو زونغل اوبوزي بار لو سومي ولا دو زونغل سيبليمونتير ولا هنا ما تحتاجش لي دروات باراليل الى سيكوند. بحال دابا كون شي واحد يبغي نقول له خرج هذا لونغل هذا، تبعوا معايا مزيان، هذا لونغل هذا وما بغاش يستعمل لان هذا مع هذا، بغى يستعمل هذا مع هذا، دونك هنا ما يحتاجش باراليل. شنو غادي يقول؟ غادي يقول لنا هاد لونغل مع هاد لونغل سون ادجاسون سيبليمونتير، الوغ لا سوم ديالهم يقال 180. دونك هذا يتيقال 180 موان 45 ويلقاها. في هذه الحاله ما غاديش يستعمل دو باراليل سيكوند. بصح الا بغى يقلب على شي وحده من ا وحده من سي وحده منا خصو تقول لي علاش. ضروري تحط لي باراليل سيكوند، سورتو مين يكون عندنا بحال داك التمرين اللي عطيتكم التالي، مازال ما بغيتش نديرو تصحيح، اللي فيه دي باراليل نو وباراليل نا. دونك الا درت مثلا واحد دو باراليل مع لا سيكونت اللي ماشي هما اللي حددوا لنا ديك الزوايا، غادي يكون الجواب غلط. اذا انا قبل ما نصح لكم داك الشيء ما غاديش نصح لكم دابا، نخليكم تبحثوا شويه. غادي نزيد لكم غير واحد ان بروبريتي بسيطه. مين يكون عندنا مثلا دو دروات باراليل، ها هي، و ان سيكونت، ها هي. دائما كناخذوا مثلا ال 1 مع ال 2 وناخذوا مثلا دلتا ويكوب لا دروات الاولى في ا ولا دروات الزوجه في بي. غادي نخدموا دابا، غادي نعطي واحد لا بروبريتي وهو لي زونغل اللي غادي نهضر عليهم دابا لداخل، بجوج لداخل. قبيله الدرس اللي فات قلنا بجوج لداخل، ولكن دو باري دوتر من لا دروات دلتا، يعني ما جايينش من نفس الجهه، بجوج لداخل بصح ماشي في نفس الجهه. سميناهم دو زونغل التيرن انترن، زاويتان متبادلتان داخليا. بصح دابا غادي ناخذوهم لداخل بصح بنفس الجهه، بحال هذا مع هذا، او لا هذا مع هذا. اذا الا خدينا هاد لونغل مع هاد لونغل غادي نقولوا اي سون انترن دو ميم كوتي، داخليا من نفس الجهه. نعاود، هاد لونغل هذا مع هاد لونغل اي سون انترن دو ميم كوتي، باينه غير السميه ديالهم كتعطيكم، راه من انترن يعني الداخل، دو ميم كوتي يعني نفس الجهه. هادو عاود بجوج سون دو زونغل انترن دو ميم كوتي. شنو كتقول لا بروبريتي؟ سي اون شوفوا مزيان، سي اون دو زونغل internes du même côté formés par deux parallèles et une séquence, alors ils sont supplémentaires. ما معنى supplémentaire؟ لا somme ديالهم est égale 180 degrés. نعاود نكتبها لكم باش تعقلوا عليها. Deux angles internes avec internes du même côté, من نفس الجهة، du même côté sont formés par بطبيعة الحال deux parallèles، كنكتب بالزربة parallèle et une séquence هانتا deux angles internes du même côté formés par deux parallèles et une séquence sont supplémentaires. بحال دابا هنا نكون ندير هنا A1 مع B1، نكون ندير A1 plus B1 est égal 180 degrés. بحال دابا نكون نولي داك ليكزيرسيس اللي درتكم قبيله اللي درتكم فيه 45، نقول لكم كالكولي هذا لونغل هذا اللي هو ا سي دي. شنو خصكم ديروا باش تجاوبوا باش تلقاو ا سي دي؟ خصكم تحطوا لي باراليل هو الاول، كتقولوا دي 1 باراليل دي 2 الدلتا اي 1 سيكوند. دونك هنا ما غاديش تقولوا هذه قد هذه، هادو بجوج، غتقولوا دونك بي ا سي بلس ا سي دي est égal 180. Ça veut dire que ACD est égal 180 moins 45. يعني 145 180 نقصوا منها 45 تعطينا هاد لونغل هذا. نعاود، دونك هنا ملي نقول لك مثلا الا بغيت كالكولي هاد لونغل هذا خصك تحط لينا فورمي بار دو باراليل، تذكر لي باراليل لا سيكونت عاد تجاوب. هادي بروبريتي 3، هادي بروبريتي 3 اللي درتكم دابا بالنسبه لهاد لي زيكزيرسيس، بحال الا بغيتو تخرجوا ليكزيرسيس.
اذا غادي نحاول نكتفي بهذا القدر. نعاود نذكر غير القاعده. الا كانوا عندنا دو زونغل انترن، شوف ما معنى انترن؟ لداخل، دو ميم كوتي، يعني جايين من نفس الجهه. يعني دابا بحال دابا الا كنت في واحد وبغيت تجي عند بي واحد، ما تقطع لا واد لا والو، تفوتنيش يعني. ها انت الواد يبقى فوقاش كنقطعوا الواد. الا بغيت تمشي من واحد لبي جوج، هذيك ملي تبغي تقطع من واحد لبي زوج، تقطع الواد عاد تفوت عنده. هادو كيتسموا التيرن انترن. بصح هادو راهم لداخل، اللي يكون هنا ويبغي يجي عند هذا ما يقطع لا واد لا، ما يحتاج حتى حاجه، يجي عنده هنا ديريكت. دونك هادو دو زونغل انترن، انترن يعني لداخل، او دي ميم كوتي يعني من نفس الجهه، ماشي باريدوتر بحال اللي قبيله ولا. هادو اللي كيكونوا انترن دو ميم كوتي كيكونوا سوبليمونتير. ما معنى سوبليمونتير؟ لا سوم ديالهم كتكون ايكال 180 دوغري. ايوا السلام عليكم والله يحفظكم.